شي دوله فرنسيه تنصحني بها فيها السي او دي من غير الطيران خويا. كاين كاش اون ديليفري، كنصحك باندونيسيا، فيها الخير والبركه. اندونيسيا فهمتي، وغير جاكرتا ما تجيش تسالي على مشيتي لجاكرتا. والكاش اون ديليفري ديرو تشد فلوسك في نفس النهار فهمتي. يجي عندك واحد السيرفيس سميتو جو جيك، يجي ياخذ من عندك السلعه يمشي يوصلها لهذاك ياخذ لك من عنده الفلوس ويجيب لك الفلوس سور بلاص. تبقى شي غادي السلعه غادا الفلوس جايه. هادي اندونيسيا. سريلانكا حتى هي كنت فيها. شوف اخاي شوف، وعلاش انت تمشي لاسيا؟ احنا عايشين في المغرب راه فيه الكاش اون ديليفري، الواحد يخدم هنايا. وعلاش اخاي تمشي لاسيا؟ الجزائر حدانا، الواحد يشوف شنو عندهم. راه شو كاينين دي زوبورتونيتي في هاد البلدان تاع افريقيا، كاين ما يدار. ها تونس حدانا. دابا استاجل الدراري السلام خويا السيمو منين نبدا؟ خويا راه داكشي الانترنت ماركتينغ كبير. واش تبدا الريسكين ولا تبدا في فايفر؟ انا تنصح ديما الناس اللي بعمرها تبدا في فايفر، تبدا في ايباي، تبدا في خماسات اللي عندها مع اللغه العربيه ما عندهاش مع الانجلي. تبدا تما فهمتي، تجمع $5 ب$5 واهم حاجه هي راس المال فهمتي. الواحد يبدا يجمع راس المال. ومن وراها ملي يولي عندك راس المال شنو خصك دير؟ شوف اخاي الاي كوميرس راه فيه ما يدار والموجه باقا الله باجيه. ماشي الموجه زعما دابا راه دايزه وانت راك الفوق ولا غادي تفوت عليك. لا، الموجه باقا، الموجه هي هادي جايه وفهمتي. الموجه هي هادي كبيره وباقي الناس الله هنايا لتحت باقي فهمتي. باقي فهمتي. الموجه الله باجيه. ماشي في ميريكا الموجه تما كتسالي، بقاو الكبار. الموجه في اوروبا حتى هي شبه كتسالي وغادي يبقاو الكبار. الموجه في افريقيا باقي الله بغات تبدا. المغرب باقي فيه ما يدار، الجزائر باقي فيها ما يدار، تونس باقي فيها ما يدار، مصر باقي فيها ما يدار. انا خدام في مصر، خدامين في مصر. الماركت ديال مصر ماركت زوين، السيل كتجيبها رخيصه، شيبينغ واعر. ما ندخلش في الديتيلز لان فهمتي، لان غادي نكون معاك واضح فيها. انا كنعاود كل شي حاجه اللي غادي تضرني، اللي مبنيه على ستيتس ديالي اللي حنا خسرنا عليها فلوس. تيستينا الشركات ديال الشيبينغ كاملين، خدمنا معاهم كاملين، تيستينا لي سيرفيس كاملين. ما ندخلش في الديتيلز ديال تيستينا المدن كاملين. شي مدن مزيان فيهم الشيبينغ، شي مدن ما مزيانش فيهم الشيبينغ. ما نجيش ندوي في الديتيلز لان بحال اللي قلتي انت خسرتي على واحد الماركت انالايز خسرتي عليه الزبابله الفلوس اللي تجي تعطيها لواحد. ما يمكنش. نيفر غانا بي فري. وما تنبيعهاش وما غاديش نبيعها لحقاش انا خدام بها. بغيتي تونجاجا في مصر مرحبا بك فهمتي. انت جي خسر في الاول كدا، اناليزي السوق، عارفه شنو اللي خدام لك شنو اللي ما خدامش ليك. جرب بحال الشركات ديال الشحن تمايا، جربوهم، خسر شويه فهمتي. ما تسناش ديما الواحد يعطيك السماك. نكون معاك واضح، راه ما عندي ما نخبي عليك. خاص تجي انت تحط معنا رجليك في الغيس، تغطس رجليك شويه، تغيس، طيح تنوض، تشد معنا الطريق فهمتي. ماش نكون حنا بدينا واحد التيم كبير، قدينا شحال من حاجه، خدمنا نجيو نعطيوها لك واجده. دازنت ورك لايك ذات. وغادي خصك شريك مصري بيان سور حتى هو غادي تقلب عليه. المهم شوف، شمال افريقيا فيه ما يدار. شي اخوان تيعاودوا لي على كينيا، تيعاودوا لي شي حوايج خياليين ما تجيش تيقوا. تعاودوا لي على كينيا خدامين فيها لي كوميرس دايرين فيها شي حوايج خياليين. شي اخوان كيدوي على نيجيريا تيدوي في شي حوايج خياليين فهمتي. افريقيا فيها ما يدار، الموجه باقا الله باديه. علاش لا ماش دبر انت واحد راس المال تبدا هنا في المغرب، مورا تدوز للجزائر، مورا دوز لمصر ولا تونس، مورا علاش لا من هنا واحد 3 سنين 4 سنين تلقاك في افريقيا لتحت. واي نوت؟ ولا تجلس مقابل وما بغاوش يقولوا لنا السر، باش يقولوا لنا ذا فاكين سيكريت هو ان عندك واحد التيم من وراك فهمتي. الفاكين سيكريت ديال الفلوس كثيره هو خدامين معاك ناس. بدل ما كنتي كدير 1000 درهم في النهار وليتي مخدم معاك 10 وكدير 10000 درهم في النهار. وليتي مخدم معاك 100 وليتي كدير 100000 درهم في النهار. هذا هو الفاكين سيكريت اللي مخبيين عليك فهمتي. ما كاينش شي سيكريت كاع، ما كاينش شي واحد عنده شي سيكريت. شي واحد زعما كاين شي واحد من هاد المضفكرز خدام بوحدو كيدير 100000 درهم في النهار. تيدير نهار يومين 3 ايام شهر شهرين تيوقف ليه البيزنس عام. تيتسد ليه البيمنت بروسيسور، تيتسد ليه سترايب، كيتسد ليه باي بال، لانه ما كانش كيجاوب عباد الله، لانه كانوا تيتحلوا عليه الديسبيوتس وكان تيميك عليهم وكيوقف ليه البيزنس. لانه هكا تيطرا، لان ما كانش خدام ديك الخدمه ديال المعقول
ديال عنده بنادم جالس من ورا البيسي كيتحل الديسبيوت كيدوي مع الناس علاش حليتي الديسبيوت كذا كذا ماشي مشكل غادي نعطوك الريفاند الله يسهل لك الله يوفقك. ما كانش كيرد العباد الله فلوسهم ما كانش حتى تيجاوبهم كون الا بس كون ما كيردش لهم فلوسهم ما تيجاوبهمش تل الجواب ما تيجاوبهمش. تمشي شنو هو وات از ذا فاكين سي علاش كتخبيو على الدراري شكون هذا الماذا فاكر هذا اللي عنده ما يخبي على الدراري شكون هذا اللي عنده شي حاجه ما يخبي على الدراري ما كاين حتى شي واحد عنده ما كاين احترامي وتا نعتبرني واحد من القرود ما كاينش شي قرد عنده شي حاجه يخبي على الدراري ما كاينش هذا فين هو هذا اللي قال شكون هو هذا اللي عنده السيكريت. ولكن انت كذبتي على راسك واحد الكذبه بحال كيما كذبوا على الفيل ملي كان صغير داروا له واحد اللعيبه في رجليه تيجي بغى يتحرك تتعقرو ملي كبار كاع ولاو مركبين ليه واحد الخويط على رجليه تيقول لها لا تحرك ترى غادي تعقرني خليني جالس هنا وفين ما مشى كيجروه هو راه فيل والفيل هو اقوى حيوان كاين في الغابه ماشي هو السبع راه السبع والفيل تلاقاو راه الفيل يدقدق السبع هذه ما عمر قالوها لك ولكن تفلاو عليه بداك الحبل اللي كيلول على الرجل وانت ما نواليك حتى على الرجل انت تزاديتي قال لك انت تلاقيتي مع واحد خونا لاوين ليه الحبل على الرجل وقصفتي معاه قلتي ليه دابا هادوك كي تيديروا يعوموا قال لك اريح الارض هادوك راه عندهم السر انت الواليك الحبل على الرجل وليتي تقول انت هذا السر عافاك اخويا قولوا لنا شنو هو السر سرتك اصاحبي اش من سر الله يهديك فين هو السر لقينا حنا نتعشاو به السر ولا الحماق الله فهمتي تلقى هكا واحد مكتف بالعقل ديالو لان كلشي الفيل مكتف من هنا راه مكتفش من رجليه لان الا تكتفتي من هنا هي الخطيره. الفيل كتفوه من رجليه وصافي ملي كان صغير كان تيبغي يتحرك كتعقرو هذيك اللعيبه وكان صغير يعني كيبغي يتحرك كتعقرو ولكن ملي كبر راه واخا يجوا عليه رجليه غادي يجر السوق هو يحطو دار شد دار حطها هكا وشد شي بودره عكدا مع الفيل غادي يجي الفيل غادي يجر ديك الدار كامله غادي ريبه هذا هي قوه الفيل عاد تجي انت تلوي شي حاجه ولكن بقى مبرمج انه ملي كان صغير كان كيبغي يتحرك كضرو رجليه قال صافي خليني بلا ما نحاول نقاوم خليني غادي انت نفس القضيه تلاقيتي مع واحد الفيل جيتي قلتي ليه كيفاش دوك الناس وصلوا ويقول الطريحه صاحبي اش عندهم ما يوصلش حتى هادو والله الا وراك شي حاجه شتي صاحبي اللي طايح على شي سر مكمش عليه انت شنو قلتي عقش هاد خونا عنده السر هاد خونا هذا عارف راه كاين شي سر صافي حتى انا نمشي نقلب نمشي نزوقهم لعله وعسى يعطوني السر خويا سيمو الله يحفظك داك السر اجي اخويا نبيل الله يحفظك داك اخا عيد يحيى لا الا ما قول لنا السر لحقاش كنتلاقى مع الدراري فهمتي كنتلاقى مع الدراري تيبقاو فيا كنكون غادي في الشارع كيجي عندي السلام خويا سيمو الله يحفظك اخويا وانا راني مقهور وكنعاني وكذا ومولا وليدات لا مرحبا اخويا اش بغيتي نعاونك لا خويا ما باغي لا مساعده لا ماديه لا والو الله يحفظك اخا سيمو انا اخا سيمو باغي توريني الطريقه السر الله يحفظك شي لعيبه ندبر بها هكا على الفلوس والوليدات وكذا هكا اخر مره هكا في اكادير انا وجيحيى خارجين مع شي جوج الليل واحد خونا هما جوج دراري شدونا خويا والله خويا تعرف الوضعيه ديالنا خويا شنو الوضعيه ديالك هكا من الاخر واضح ندبر عليك بشي 100 درهم وتمشي تفوتنا لا خويا لا حنا ما محتاجين حنا خدامين واحد الخدمه على قد الحال ولكن اخويا لا الا ما دبروا علينا بشي سر الله يعطيكم خويا راه ما كاينش شي حاجه سميتها السر راه هذا المضفكر اللي قال لكم كاين السر راه كذب عليكم واخويا الله يحفظك لا شو اخويا راه خصك تخدم راه انت راه لي كوميرس الله بادي كذا لا خويا الله يحفظك شفت لي كوميرس اصاحبي فيه تماره حنا خويا بغينا شي فلوس بارده اصاحبي فينا هو البارد لقيناه حتى حنايا لقيناه حنا نتصوروا معاه واخويا زعما راه كنقولوا زعما كاين شي سر تديروا به الفلوس بارده فينا هو اخويا الفلوس بارده اللي كنديروا حنا شكون اللي كذب عليك قال لك كنديروا فلوس بارده راه ماشي كنعرقوا فيها راه متنا فيها دوزنا 14 16 ساعه ولكن اخويا السيمو دابا راه كنشوف انا السطوريات ديالك راه كتبان لي مسافر راني مسافر ولكن راه كاين واحد التيم من ورايا هو كندق يوميا وخدامين يوميا وما كيزقلوا حتى النهار وعندهم الماناجر كيتحاسب معاهم وين وقيته داخلين وين وقيته خارجين وبالعكس عندنا التيم ما بقيناش كندققوا معاه وين وقيته داخل وين وقيته خارج عندنا التيم ولاو حتى هما اش نقول لك حتى هما ولاو ما لقيتش شي كلمه من غير نقول انهم كاملين في كاع الدول ولاو عندنا التيم قتاله من الاخر بحال هكا التيم ولاو عندنا كاملين قتاله كتقول ليه جي تخدم من 10 الصباح ل 6 العشيه هو تيجلس لك حتى 9 الليل في البيرو علاش لان كل ما بيع عنده فيها الكوميسيون كل مكالمه عنده فيها الكوميسيون داك الكول سنتر كل هذاك اللي كيدير الميديا باينغ الفيسبوك كل ما بيع عنده فيها كوميسيون داك خونا اللي كيكونفيرمي الاوردرز في الكول سنتر كل ما بيع عنده فيها الكوميسيون ما بقاش كيبغي يخرج لك مع ما بقاش كيبغي يخرج مع 6 ولا كيجلس لك حتى ل 9 ولاو كيبغيو يجلسوا حتى ل 10 كنقول لهم لا اخر وقت باش تخرجوا هو 9
بيان سور ما شفتيش هادو، شفتي خونا السيمو، ما شفتيش فيا مات كنوض مع الخمسة الصباح وكيخدم، شفتيه في هاد البيريود هادي اللي في المغرب اللي جالس يصور لك ستوريه بحال هكا وكتقول صافي والله الا عندهم شي سر كيديروا ما كاينش. انت اكزيست هاد الحبس هذا ديال السر، والله تيبقاو فيك الدراري اصاحبي، تيبقاو فيك تضيعوا الشباب ديالهم. والسر هو واحد الحاجه، هو واحد خونا قولبك جا الواليك الحبل على رجليك، هو فيل مزرف ديجا فهمتي، ديجا عقلو الواو ليه الحبل وبقى جالس بلاصتو، وجيتي حتى انت الواو ليك الحبل وبقى جالس تمايا، ضيع وقته، ضيع حتى انت وقتك. وشوفوا شي خونا حتى هو اخر ضيعوا ليه وقته. انا من الجهه الاخرى شنو كندير؟ كنحاولوا لا واسع. كاين بيان سور كاين واحد ليفيكت، كاين واحد البيك فاكين امباكت، واحد الناس كتنوضهم كتقول لها نوض سير خدم على راسك، راه القضيه ساهله، حاول تجيب 10 دراهم، حاول تجيب 100 درهم، واحد النهار غادي تولي عندك واحد لا ميثود كتجيب 1000 درهم، اللي الا جبتي جوج الناس خدموا معاك كتولي 2000 درهم، جبتي 10 الناس خدموا معاك كتولي 10000 درهم، جبتي 100 ديال الناس خدموا معاك كتولي 100000 درهم. ذيس از ذا فاكين سيكريت اللي كاين. وما تيغركش داك خونا اللي كيقول لك ها انا تندير 10000 دولار في النهار. صاد داروها بزاف الناس، داروها نهار جوج ثلاثه، تسد لهم الباي بال. هاد الهضره ما تيقولهاش لك، هاد الهضره هي اللي تيخبيوها لك. تسد ليه باي بال، تسد ليه سترايب، وقف ليه البيزنس دقه وحده ومشات تكمش وعطى ليه هادشي باتساع والله يعاونو. تيجي عاوتاني تيبغي يعاود المحاوله، كيتسد ليه باي بال، كيتسد ليه سترايب، كيتسد ليه كلشي، كيتسد ليه تو تشيك اوت وكيمشي في حاله وكيدوز حياته بحال هكا. هذا هادشي هو اللي ما كيعاودش لك، هادشي هو اللي تيخبيو عليك، هذا هو السر اللي مخبي عليك، هو ان دوك التصاور وخير دالي. شوف بنادم الفلوس تيبانو على مولاهم. شوف خونا ما تيسافر، ما فهمتي، ما تيدير حتى حاجه في حياته، ماشي على قد ما تيسافر تيبانو. كتحرك الا غادي يكون عندك دي ديبلاسمون، كتمحرك الفلوس داخله، غادي يكون عندك شي صداع ولا شي روينه خاصك تسافر تفكها، شي حاجه خاصك تفكها. المهم شوف باينه مورقه، خونا ديما مريح في واحد القهوه في راس الدرب، ومريح ديما ما تندويش على اللباس، على حقاش نيفر غادي نتناقشوا على اللباس. لحقاش انا ما كنلبسش وما عنديش الوقت باش نلبس. وشحال من واحد تيقول لي عندك اخي السيمو حسبنا لك، بالعكس داروا لي كاع واحد البوسطه في واحد الجروب صيفطوا عليه المود الضحك، داروا لي 4 تصاور، قال لهم الا قال لنا السيمو لايف اللي جبنا شي تصويرات ديال السيمو لايف هذا العام هذا لابس شي قميجه من هاد 4 القوامج عنده 10000 دولار. ورقوني فهمتي، عندي 4 القوامج هما راس المال، راهما في الباليزه هذوك هما راس المال. كتلقى شي ناس كيهتموا تيقول لك علاش اخاي السيمو ما كيهتمش باللباس. لا صاد وي دونت هاف ذا فاكين شيت ديال الوقت ديال اللباس. واحد التصويره حطيناها في الانستغرام فيها بزاف ديال الدراري واقفين مغاربه، بزاف ديال الدراري واقفين مغاربه، قلت هنايا راه الدراري كيديروا تبارك الله شي ارقام، واقفين في هاد الصوره بزاف المليونير. غادي تمشي تقلب راه كاينه في الانستغرام ديالي، غادي تمشي تقرا في الكومونتير. واحد خونا فهمتي داك الكومونتير ضحكنا عليه واحد الضحكه هيستيريا، الدراري كاملين ولنا كنطلعوها به. واحد خونا قال لي اخويا راه حاولنا نتيقكم ولكن حالتكم ما كتبينش على هادشي، دونك بركه من الكذوب. وهذاك الكومونتير وليت كنستعملو فهمتي، كنقولوا مريحين حنا الدراري، كنقول ليه الدراري بربي لا حالتكم مقهوره، الدراري سيروا بدلوا، سيروا ضربوا لكم شي لباس. الدراري اصاحبي راه ما كتبانوش مليونير، ولا كنطلعوها بداك الكومونتير بيناتنا. اخر مره جالس كنتعشى مع الدراري الشقار حكيم مروان مريحين بحال هكا، تقول الدراري بربي لا تتبانوا الحاله مقهوره اصاحبي، سيروا اصاحبي ضربوا لكم شي لباس. ولا كنطلعوها بيناتنا بداك الكومونتير ولا كنضحكوا ديما به فهمتي. واحد خونا حتى هو واحد التصويره انا ويدي يحيى وحكيم والشقر لابسين كوستيمات هكا عاديين في هذاك ليفينمون واقفين. واحد خونا حتى هو مكومونتي لنا خويا راه ما كتعرفوش تلبسوا اخويا، او سيروا شوفوا لكم شي واحد خدموه معاكم يولي يلبسكم. صاد وكيف فاك على اللباس اصاحبي، انت مريض اصاحبي بهذا شي واحد الموضوع. حنا هذا الموضوع ما تيدخلش لنا الفلوس. كون كان الزواج كون كان واحد خونا كاتب لي الزواج تما كون كان اللباس كيدخل لنا الفلوس كون كان اللباس كيدخل لنا الفلوس تلقانا حنا الاولين فيه. اللباس ما كيدخلش الفلوس اصاحبي، اللباس ما فهمتي. حنا ما خدامش كوميرسيال ماشي في الواجهه. كون كنت شي خونا حاطو في الواجهه ويجيني فهمتي، دوك الناس اللي حاطينهم في الواجهه مثلا عندنا واحد الشركه تاع سوشيال ميديا ماناجمنت، واحد الشركه تاع الادفيرتايزينغ، دوك اللي كيمشيو عند الناس البيروات ديالهم يجي ما لابسش مزيان وتجيني خبارو
تجري عليه، فهمتي؟ تقول ليه لا خويا شو انت خصك تجي لابس مزيان. اما انا راه نمشي بحال هكا الصباح للبيرو، غير احتراما ما نمشيش بحال هكا، فهمتي؟ هاد اللباس ديال الناس غنمشي بيه للبيرو، فهمتي؟ نمشي بيه للبيرو ما كاينش اللي يجي يتحاسب معاه. وكون كان تيدخل ليا الفلوس، تلقاني لابس، ولكن ما هادشي يدخل ليا نبقى نحمق راسي هنا شنو نلبس اليوم باش نبان اليوم. صافا اللي نضطر نوض ديال كاع ديك القويمينجا على ديك الجاكيطه الكحله المعروفه، فهمتي؟ واخا ديك الجاكيطه كتجي لنا المشاكل، فهمتي؟ تقول لهم هادي الجاكيطه، واحد الفيديو هادي الجاكيطه ديال الدراوش ناضوا الصماده فكرز قال لك صوروها عاوتاني لوحوها في الجروباج. انا ما عرفتش دوك الجروباج فيهم مين المسالين راسهم، فيهم الحطاير. اش من الجاكيطه ديال الدراوش راه دايره 250 دولار. صاحبي راه جاكيطه ديال الدراوش عليها دايره 250 دولار، ماشي يعني 250 دولار اش كتفرح؟ 250 دولار راه جاكيطه ديال الدراوش. الحق داش داك صاحبي نعتمان تيضرب جاكيطه ب 3 المليون، وعنده جاكيطه اخرى ب 4 المليون. واحد صاحبنا اخر مشات ليه سميتو حتى هو تيضرب جاكيطه ب 3 المليون. هادو هما الجاكيطات اللي ماشي ديال الدراوش، اما انا راه يدرويش، فهمتي؟ ومتيت عليا، فهمتي؟ جواكيطه عادي شنو هي 250 دولار؟ از فاكين نوتينغ، انا ما كنضيعش فلوسي في داكشي. الدراري دابا ديال الويب راه كيضربوا جواك 3000 4000 دولار، الله يستر لهم الله يوفقهم كل واحد والقناعات ديالو. انا لا، ما نضيعش فلوسي في داك الشيت. انا اللي تنوض بحال هكا تنخشي شي حاجه في رجليا، داكشي اللي قسم الله كنلبس شي حاجه وكنتكل على الله مع الطريق. الله يوفق الجميع.